ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي، مرحبا بكم في قناة إديكاسيون بلس. في هذا الفيديو هذا غادي نحاول نقدم لكم واحد الفرض، واحد النموذج ديال الفرض الثاني بطبيعة الحال في الدورة الأولى. كنا توقفنا عند الدرس ديال لا تمبيراتور إي لا شالور. كنا درنا 3 دروس هما اللي غيكون عندكم في الفرض إن شاء الله. درس ديال لا ماس فوليميك، والدرس ديال لا بريسيون اتموسفيريك، والدرس ديال لا شالور et la température. دابا غادي نمرو عندنا الحاجة اللي غنطلب منكم عافاكم، بحال دابا مثلا الفيديو في هاد الصورة هادي، حاولوا ديروا بوز، توقفوا الفيديو وتخدموا نتوما راسكم حتى تكملوا هاد الصورة هادي، عاد تشوفوا التصحيح معايا انايا. اذا الله يجازيكم ديروا بوز باش تفهموا مزيان. عندنا اول exercice numéro 1. Complète les phrases suivantes avec les mots qui conviennent. عطانا هنا واحد 2 فراز وقلنا كملوا بالجملة الصحيحة. حاولوا ديروا جملة من عندكم، جملة صحيحة. غنشوفوا l'air atmosphérique pose sur toutes les courbes qui sont en contact avec lui. On l'appelle. قالك الهواء ديال الطبقة الجوية كيدير لنا واحد كيدير لنا واحد بوس، واحد الاندفاع ولا واحد الانضغاط على جميع الأجسام اللي كيكون متصل بها. شنو كنسموه حنا؟ شنو كنسموه؟ داك الاندفاع ديال الهواء ديال الطبقة ديال الغلاف الجوي اللي كيمارسينا على الأجسام. قلنا هو لا بريسيون اتموسفيريك. لا بريسيون اتموسفيريك كنسموه لا بريسيون اتموسفيريك، الضغط الجوي، لا بريسيون اتموسفيريك. عندنا l'unité internationale de la pression I، الوحدة العالمية ديال لا بريسيون، كنا شفناها في الفيديو ديال الدرس ديال لا بريسيون اتموسفيريك. l'unité internationale de la pression I لو باسكال. باسكال كنرمزو لها بي ا. لو باسكال كنرمزو لها بي ا. هادو هما جوج الجمل الأولى. شوفوا دابا تاني سؤال. répondre par vrai ou faux et corriger la phrase fausse. قالنا عندنا هنا 4 الجمل، غتجاوبوا واش صحيحة فغي ولا فو، واللي خاطئ غتصحوها يكوريجي لا فراس فوس. الجمل الخاطئة نحاولوا نصحوها. شوفوا الجملة الأولى. Les objets qui flottent sur l'eau ont une masse volumique inférieure à celui de l'eau. قالك الأجسام اللي كتطفو فلوطون، كتطفو فوق الماء، كتكون عندها واحد كتلة حجمية انفيريور، أصغر من ديال الماء. حنا هادشي شفنا في لي فلوت وفي لي كول. قلنا فلوطون الأجسام اللي كتكون عندنا في الفلوطون كتطفو فوق الماء كتكون عندها لا ماس فوليميك ديالها صغر من ديال الماء. والاجسام اللي كول اللي كتغرق لنا وسط الماء كتكون لا ماس فوليميك ديالها كبر من ديال الماء. دابا حنا هذا قالك لا ماس فوليميك ديال هاد الاجسام كتكون صغر من ديال الماء، اذا فغي. فغي الجمله صحيحه. لو سامبول دو لا بريسيون اي بي ا. عطانا قالك الرمز ديال لا بريسيون هو بي ا. حنا قلنا لو سامبول ديال لا بريسيون هو بي، دونك هادي فوز، هادي فو. علاش؟ لان بي ا الرمز ديال باسكال، le symbole de Pascal. Il a faux le symbole de la pression IP. Le symbole de pression IP. On mesure la pression d'un gaz comprime avec le baromètre. قالنا كنقيسو الضغط ديال واحد الغاز كومبريم هو واحد الغاز محجوز داخل مثلا شي سرنج ولا شي وعاء، شي ريسيبيون. قال كنقيسوه افيك لو بارومتر. حنا كنستعملو لو بارومتر. حنا قلنا البارومتر جهاز القياس ماذا؟ Le baromètre, c'est l'appareil de mesure de la pression atmosphérique. Le baromètre كنقيسو به la pression atmosphérique، ماشي la pression d'un gaz comprimé. La pression d'un gaz comprimé, on mesure avec le manomètre. La pression d'un gaz comprimé, on mesure avec le manomètre. Donc, faux. Faux, on mesure la pression d'un gaz comprimé avec le manomètre. كنقيسو بالمانومتر. L'unité internationale de la masse volumique est le gramme سنتيمتر كوب. لكن الوحدة العالمية ديال الكتلة الحجمية هي الغرام على سنتيمتر مكعب. حنا قلنا الوحدة، هاد الوحدة هادي الوحدة بخاتيكي، هادي الوحدة
اللي كنستعملوها بزاف. هادي كنستعملوها حنا، ولكن حنا الوحدة العالمية قلنا هي الغرام، كيلوغرام عفوا، كيلوغرام على متر مكعب. إذا هاد الجملة هي خطأ. فو l'unité internationale de la masse volumique est le kilogramme على المتر مكعب. كيلوغرام على المتر مكعب. إذا هذه جملة خاطئة. هذا هو السؤال الثاني. نشوفوا السؤال الثالث. كومبليت لو طابلو سويفون. عطاوني واحد الجدول هنايا. لا ماس هنا عفوا، لا ماس ماشي ميش، لا ماس دو لا ماتيير، لو فوليوم دو لا ماتيير، لا ماس فوليميك دو لا ماتيير. هنا كاين الخطأ، خاص تكون هنا أ. عطاني هنا بعض القياسات. هنا عطاني خصي لا ماس، هنا عطاني خصي لا ماس فوليميك، وهنا خصي الحجم الفوليوم. هنا عندنا العلاقة باش نحسبو. هادي هي العلاقة باش نحسبو لا ماس فوليميك. غو كتساوي لي ام سور في، ومنها كنستخلصو العلاقة ديال الحجم في كيساوي ام على غو، و لا ماس كتساوي ام كتساوي غو في غو مضروب في. قال لي هو لا ماس دو لا ماتيير. عندي هنا عطاني لا فوليوم وعطاني لا ماس فوليميك. إذا غندير 50 في 0.8. 50 في 0.8 غتعطيني هي 80، عفوا 40. 50 مضروب في 0.8، عفوا هنا 40. هنا كاين الخطأ، هنا غتكون 40 هنا ماشي 80. 50 غنطبق العلاقة هادي ام كتساوي غو في. 50 في 0.8 هي 40 ماشي 80. عفوا هنا كاين خطأ في الكتابة، هنا غتكون 40. حاول تصححوها. هنا 40. مزيان نمرو. هنا عطاني لا ماس فوليميك دو لا ماتيير. نحسبو عندي 27 مقسوم على 10. ها هي لا ماس سور في. كتساوي لي 2.7. 2.7 غرام سور سنتيمتر كوب. هنا طلب مني الفوليوم ديال الماتيير. الفوليوم ديال الماتيير ها كيفاش كنجبدو. في كندير ام لا ماس مقسوم على لا ماس فوليميك. هاهي 100 مقسوم على 1 هي 100. هي 100. عفوا هنا كاين خطأ، هنا 40 ماشي 80. هنا كاين خطأ في الكتابة، هنا غتكون 40. هذا ليكزارسيس نيميرو 1. ندوزو ليكزارسيس نيميرو 2. عطاني واحد ليكزارسيس هنا. قال لي اون غولي اون سرينغ كونتونون دو ليغ ا ان مانومتر فيغور 1. عطاني واحد السرينغ هنايا ربطناه بواحد مانومتر. هذا الشكل واحد. بوي اون شونج لا بيستون دو بوزيسيون دو بيستون. من بعد غيرنا هذا، غيرنا ما عرفنا واش دفعناه ولا جريناه، الله اعلم. هو قالنا غير غيرنا. لومبلاسمون ديال لوغيي شونج. قالك المكان ديال هاد الابره هادي تغيرت، كانت هنا 20 وهنا ولات 10 في رسم جوج. ميتي اون كخوا دون لا كاز كورسبوندون. قالك دير علامه في البلاصه المناسبه. اسكو لو بيستون ا ايتي بوسي ولا تيغي. ارغيمون عطيني التعليلات. عطيني التعليل ديال اذا تيبوسي، عطيني التعليل اذا تيغي، عطيني التعليل. اول حاجه حنايا ملي كان عندي السرنج هنايا، ملي ربطناه مع المانومتر شحال كان القياس ديالو؟ كان القياس ديالو 20. مزيان. ملي غيرنا هاد البيستون هذا، غيرنا الوضعيه ديالو، لاحظنا بان نقصت لنا ولاتنا 10. اذا ملي كينقص ليا لا بريسيون اش كيوقع للفوليوم؟ الفوليوم كيتزاد. مزيان تزاد. اذا واش بوسي ولا تيغي؟ بوسي راه ضغطنا عليه، تيغي جريناه، اذا تيغي. الصحيحه هي تيغي. علاش؟ لان لا بريسيون نقص ليا، اذا الفوليوم تزاد ليا، اذا جرينا حنا هاد البيستون. اغيومون باسكو لا فالور دو لا بريسيون ديميني. علاش؟ لان القيمه ديال الحجم ديال عفوا ديال الضغط نقصت ليا. ملي كتنقص ليا القيمه ديال الضغط هاك الحجم كيتزاد، اذا جرينا هاك البيستون. اسكو لو فوليوم دو لير à l'intérieur de la seringue a augmenté ne change pas diminué. ديك واش الحجم ديال هاك الهواء اللي وسط السرنج هذا واش تزاد ولا ما تغيرش ولا نقص؟ حنا اوغمونتي تزاد لينا. علاش؟ لان الضغط نقص. ملي كينقص الضغط راه الحجم كيتزاد. اوغمونتي. Cette expérience montre que l'air est compressible ou expansible. ديك التجربة هادي واش كتبين لي بأن الهواء قابل للانضغاط كومبريسيبل ولا قابل للتمدد اكسبانسيبل. هذا قابل للانضغاط، هذا قابل للتمدد. هنا كيبين لي بأن الهواء قابل للتمدد اكسبانسيبل. اكسبانسيبل. Est-ce que la masse de l'air à l'intérieur de la seringue a augmenté ne change pas diminué. ديك الكتلة ديال هاد الحجم ديال هاد الهواء، عفوا الكتلة ديال الهواء واش تغيرت، واش تزادت لينا؟ ما تغيراتش كاع ولا نقصات. حنا كنعرفوا بان الكتله ديال الهواء ما كتغيرش. الكتله ديال الهواء
سوا زدنا في الحجم ولا نقصنا في الحجم، كتبقى نفس الكتلة، نفس الكتلة عندي. Ne change pas. Donc ne change pas. Déterminer la valeur de la pression sur. في الفيغور 1 فيغور 2 قالنا جبدوا لي القيمة ديال هاك البريسيون في هذا الرسم الأول وفي الرسم الثاني. هنا في الرسم الأول كنشوف الإبرة ليغيي شمن رقم كتشير ل20 مزيان 20، وكنشوف الوحدة لونيتي يوتيليزي. لونيتي يوتيليزي هي لو باغ. إذا 20 باغ. لا بريسيون في الفيغور 1 20 باغ. نجيو للفيغور 2 عندنا هاد ليغيي كتشير لينا ل10، والوحدة أيضا لو باغ. الوحدة هي لو باغ. دونك 10 باغ. 10 باغ مزيان. نمرو حاليا اكزرسيس نيميرو 3. بقاو ديما ديرو بوز ملي كنعطيكم انا مازال مكاينش اجوبه، بقاو ديرو بوز الفيديو، حاولوا تجاوبوا نتوما من عندكم باش في الاخير تقارنوا الاجوبه. Le professeur propose à ses élèves de déterminer la matière d'une bague jaune. قال واحد الاستاذ عنده واحد لو باغ، واحد الخاتم، خاتم جون صفر، ما عرفنا واش ديال الذهب ولا ديالاش. الاستاذ سول التلاميذ ديالو قال لهم اسكو لا باغ اون اي اون اور، قال لهم واش الخاتم من ذهب. قال لهم شنو غنديرو، كي سو لا ميثود اوتيليزي، شنو غنديرو باش نعرفوه واش من الذهب ولا ماشي من الذهب. عمر قال لي جو كخوا كيل فو تخوفي لو فوليوم، قال لي كنعتقد بان خصنا نحسبو الحجم. سلمى il faut juste mesurer la masse، قالت له يجب علينا فقط حساب الكتلة. كريم mesurer la masse et le volume et déduire la masse volumique. كريم قال لي غنحسبو لا ماس والفوليوم باش نجبدو لا ماس فوليميك. لاكيل دي سي زيليف ا غيزون، شمن واحد فيهم على صواب. كنعرفو بان الا كان عندي شي جسم وبغيت نعرف النوعية ديالو، بغيت نعرف شمن النوع هو، كنحسب لا ماس فوليميك ديالو. كنحسب لا ماس فوليميك، لان لا ماس فوليميك مثلا ديال الذهب راه معروفه، عنده واحد لا ماس فوليميك. لا ماس فوليميك ديال الماء مثلا راه عنده حتى هو لا ماس فوليميك ديالو وحده اللي كاينه. اذا ولا ديال الزيت ولا ديال اي مكون عندنا كتكون عنده لا ماس فوليميك ديالو معروفه. اذا حنا باش غنعرفوا واش الذهب واش هاد الخاتم من الذهب خصنا نحسبوا لا ماس فوليميك ديالو ونقارنوه مع ديال الذهب. دونك لاكيل دي زيليف ا غيزون، سي كريم هو اللي عنده الصح. خصنا نحسبو لا ماس فوليميك، خصنا نجبدو لا ماس، نحسبو كتلة ونجبدو الحجم باش نستنتجو الماس فوليميك منهم. إذا كريم هو الصحيح. ساشون كو لا ماس فوليميك دو لوغ اي، عطانا واحد لا ماس فوليميك ديال الذهب قالك هي 19.3 غرام سنتيمتر كوب. عطانا هذا هو لا ماس فوليميك ديال الذهب، وقالنا الحجم ديالو ديال الخاتم اللي عندنا 0.5 سنتيمتر كوب. عطانا لا ماس فوليميك ديال الذهب هي 19.3 وعطانا الحجم ديالو هو 0.5. قالنا نجبدو ديال لا ماس ديال هاد الباك هذا، ام لا ماس ديال هاد الباك. قلنا عندنا العلاقة اش كتساوي ليا، عندنا ام كتساوي غو في في، شفناها في الفيديو اللي عفوا رجعوا شويه الفيديو غتشوفوا هنايا. راه عندنا ام كتساوي غو في في، راه هذه هي كتلة ديال شي جسم. كيفاش كنستنتجوها من لا ماس فوليميك من الحجم. حنا عطانا لا ماس فوليميك وعطانا الحجم، قال لنا جبدوا لي لا ماس غير الكتله ديال الخاتم، ما هي اللي ما عنديش. اذا غندير العلاقه ام كتساوي لي غو في في، ونعوض غو ب 19.3 ونعوض في ب 0.5. هادشي غنديرو. هاهي العلاقه اللي عندي، ام كتساوي غو في في، ام كتساوي 19.3 هي ديال الذهب، و في كتساوي لي 0.5. 19.3 في 0.5، 19.3 مضروب في 0.5 هي 9.65 غرام. 9.65 غرام. ندوزو للتمرين رقم 4. نشوفو ديال لا تمبيراتور. عطانا واحد تيرمومتر هنا، واحد المحرار غتشوفو هنايا. عطاني هنا كاين دي بوزيسيون دو لوي، عندنا بزاف ديال الوضعيات ديال العين. قالنا كيل ا لا بوزيسيون دو لوي بوغ لير لا فالور دو لا تمبيراتور. حنا قلنا الا بغينا نقيسو ولا الغوبيراج دون تمبيراتور، الا بغينا نعرفو شحال القيمه ديال التمبيراتور في شي تيرمومتر، كان خص العين تكون اوريزونطالمون
مع هذيك لا فالور. مثلا عندي القيمة هذه خاص العين تكون أفقية معاها بحال هكا. إذا قالك واش من الوضعية ديال العين صحيحة، الوضعية الصحيحة هي الوضعية واحد، لا بوزيسيون نيميرو ان هي الصحيحة. علاش؟ لأن العين اوريزونطالمون مع هاد لا فالور. دابا قالك كي هي لا فالور دو تمبيراتور عندك بار سو تيرمومتر. قالك شحال القيمة ديال هاد التمبيراتور هادي. أول حاجة كيما شفنا في لو فوليوم كنا كنجبدو كل تدريجة شحال كتساوي، حتى هنا كنعرف كل تدريجة شحال كتساوي. كنشد جوج قيم عندي متتابعين، مثلا عندي 30 و 20، كندير 30 ناقص 20 مقسوم على عدد التدريجات باش كنعرف كل تدريجة شحال كتساوي ليا. عاد كنحسب هادشي غنديرو دي هاد التدريجة كتساوي 30 ناقص 20 مقسوم على شحال من تدريجة عندي، واحدة جوج ثلاثة أربعة خمسة، خمسة تدريجات. إذا 30 ناقص 20 مقسوم على خمسة هي جوج دوغري سيلسيوس. كنشوف الوحدة هنايا هي دوغري سيلسيوس، هي الوحدة عندي هنايا. إذا كل تدريجة كتمثل لي جوج دوغري سيلسيوس. مزيان، حنا غادي نشوفو عندنا هنا صفر، 10، 20. شحال من تدريجة كاينة فوق 20؟ كاينة وحدة، جوج، جوج. إذا كل وحدة فيها جوج، 20، 22، 24. إذا القيمة ديال هاد التمبيراتور غادي تي إيكال 24 دوغري سيلسيوس، 24 دوغري سيلسيوس. درجة الحرارة كتساوي 24 دوغري سيلسيوس، 24 دوغري سيلسيوس. إلى هنا نكون قد أنهينا درس عفوا شرح هذا الفيديو متعلق بالفرض الثاني الدورة الأولى. كنتمنى الفيديو ينال إعجابكم وتوفقوا إن شاء الله وتجيبوا نقاط مزيانة. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم اللي كتعرفوا باش تاهم يستافدوا مزيان وتعاوم الفائدة إن شاء الله. ما تنساونيش بخالص الدعاء ديالكم، وديروا ابوني للقناة، ديروا لايك للفيديو. الله يوفق الجميع إن شاء الله.